Delort c'est un bon joueur، ان شاء الله يقدم الاضافه. احنا ماذا بينا يعاود لنا بلايلي. هو التنظيم ولا اليوم ولا ما شاء الله، يعني طار دخلنا لاباس، انتيك ما كاش ما انتيك، ça va، تسهيلات، كلش normal عادي. المباراة نربحوا خويا، normalement زويجه. Delort c'est un bon joueur، ان شاء الله يقدم الاضافه. احنا ماذا بينا يعاود لنا بلايلي. والله غير ما نجمش نقول لك، la concurrence rude، على بالك كاين قويري، كاين مورا، كاين ان شاء الله.